وسط الحمام ولا شي حاجه، كلشي كيخلصوا با. دخلنا. بلاتي معايا. هو يسبق خويا بحكم السن، ديما تيسبق هاد السن. عطاني واحد شويه، واحد الطبيب فيه شوية الماء وقال حك قدامك. وامي وحق الرب المعبود الا كانت تشري لنا شي بيكينيات، وحق مول ما كانوش البيكينيات والله العظيم لا ب 15 ريال بالله الا لبستيهم تيكونوا صحة سلام، تيكونوا عق. غير هو تيقيس لنا وحق الله الا تيوليو بحال الفالطه، تيوليو هنا هاد البلاصة تولي هنا، يلاه لاستيك هي اللي وتيبقى داكشي مشروط. وحق لا اله الا الله، راه 4 ايام عاد تينشفوهم هادو، عاد تيوليو لبلاصتهم الشمس. احترامات يا مولاي. وحق مولانا الكريم عليكم ب 15 ريال عند واحد السي حمان تمايا. ايوا مشينا بحال هكا تنحك هذا تيحك السلال هكا، بغى يدخل للمرحلة النهاية، يعني بغى يدير الصابون باش ينتهي ويقول له زيد وانا نزيد. ما بدا لياش هكا، قال لي نعس على كرشك. هذيك البلاصة سخونة طيبة شي شوية مع كرشي هكا في هذاك السليلو وديك الغريبة وداك النم، قد تتبخ ليا كرشي بحال شي فورنو صغير داك. واحد الحس تنحبس فيها تعيت ما بغيت تحبس ليا، تنحبس حتى بغيت تخرج ليا من فمي وقريب ليا لظهري وانا نجي لدين مو في وسط الجوع. هي الصوطه ما فيها ما فيها الصوت. لا ما فيها الصوت، ولكن كون غير كان فيها الصوت، كون كان فيها الصوت. جيت 7 قسام وانا تنصوت لدين مو مع هنا، وطلعوا لي للنغانغينا وويز قال لي هذاك. وتتصوري شي واحد دار هكا ما باقي يكمل. اش قال لك؟ ما فهمتيش انت الحركة دابا، هو كان تيحكي لي هو يتبنج مع طلع عليه بحال اللي بنج في الخارج، ذاك اللي بنج في الخارج. صافي.